ليش اجوا كل النسوان؟ ايه اجوا والكل عم يستناكي. وكسرتوا الصفرة؟ لا ايوه، شلون نكسرها بدون خالق مزكي؟ ايه ها تقبريني، روحي الهي هون عليكي فرحتك يا دلال يا بنت سعاد يا حق. تسلمي لي يا خالة، تفضلي تفضلي. الله يزيد فضلك الهي. وينكم يا نسوان؟ واخيرا اجت راس العرمه. مين هاي جميلة؟ مين يعني؟ ست ام زكي. جميلة شو رايك تشتغلي على الساعتين؟ طب يلا والله جعنا، نحن عم نستنى جناب ام زكي. لك انت هذا اللت والعجن ما بقى تخلصي منه؟ شو حكينا ست دلال؟ ايه اشتغلي وبلا حكي ماله طعمه. هيك الدنيا الله خلقها، بتجيب ناس وبتاخذ ناس. الحمد لله اللي رجعنا نجتمع عندك يا سعاد خانم. ميت اهلين وسهلين فيكم، والله شرفتوني. بهالقلب بهالعين. تسلمي يا ايه محاتي، شلون الببو؟ الحمد لله ببوس ايدك. قديش الك حبلة؟ يعني بدك تقولي من يومين فتت بالشهر السادس. البركة ان شاء الله، ان شاء الله بالسلامة. يا رب يطعمك صبي بجاه سيدنا النبي وتقومي بالسلامة يا حق. امين يا رب العالمين. ست ام خاطر، ليش ما جبتي خيرية وزهرة معك؟ زهرة تعبانة شوي وخيرية عم تعزل اوضتها. قديش لها حبلة بنتك زهرة ام خاطر؟ يعني بدك تقولي يومين ثلاثة بتفوت بشهرها. ان شاء الله بالسلامة يا رب. الله يسلمك سعاد خانو. ربي يكرمها من عنده وينولها اللي ببالها يا رب. يا امين يا رب. بوران، لك شو صار بالاكل؟ عم بيجهزوه خالة ام زكي. لك قومي قومي استعجليهم شوي. لك ليش ما سكبتوهم قبل بوقت؟ شيخ المحشي مو طيب الا سخن اخي. تفضل هدول هلا. يلا اسكبوا لي كمان، جاي اخذهم بسرعة. على عيني. بدي ابعث لها حمى هالاكله شو بتاكل شغل، واكلها سهل زلط ملط. لكان شلون بدك تتعلمي الطبخ يا فهيمة؟ لك خفوا ايدكم بسرعة. فهيمة لك خفوا ايدكم بسرعة. ايه اخي ليكو هذا جاهز. اسكبوا الباقي، اسكبوا الباقي. يلا اخي. يا سلام، شو هالاكل الطيب هذا يا ابو عصام؟ ان شاء الله انا، ان شاء الله انا. لاوي يا مرزوق، لاوي. ليش ما سكبتوهم؟ يا جماعة إذا الفيديو ما استوقفكم وجمال القطعة أبهركم ودغدغ مشاعركم وحرك أصابعكم تعملوا like وتكتبوا comment، إيه لا سيدي في إلنا بالموضوع.